السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا تويوتا كامري 2012، كشف عليها. من معاي اليوم؟ صدوق الغالي، مرحبتين يا صدوق. الله يسلمك يا انسنا يا صدوق. الله يانسك. ربي يحفظك ان شاء الله. نور يا ولد. طبعا صاحب السيارة شن قال؟ قال مشكلة السيارة في من اوقات لما نولع فيها الصبح وبنعلقها حس في ان فيه تاخير بسيط في التعشيقه. باهي، فكشفنا عليها بالكمبيوتر فلقينا بان فيه مشكلة كهربائية مربوطة بال box، ولكن شبحناها طبعا من جهة ثانية، لان مرات اعطيتنا history مع العلم بالعطله نتاع الكهرباء هذه اللي مربوط بال box. فجينا نشوفوا في اعطال السيارة من قدام، فلما كشف عليها الباشمهندس الصادق لقى مشكلتها. ولقيت مشكلتها يا صدوقه؟ عنده شماعي منتهيات، كل اربع قصابي سربوا. حلو. بوابه مسكره. حلو. ننظفها باذن الله تعالى، حيلقى السيارة طيارة. خاصة البوابة شو بتدير لنا للكامبيو؟ دير لها العار، ها؟ ما نحكيلكش بكل. دير لها العار. فالبوابه يا شباب، البوابة للناس اللي مش متخصصة ومتخصصه، راي البوابة عندنا في البيانات الحية نلقوا فيها في البيانات الحية في box متاع الكامبيو، ها؟ في box متاع الكامبيو بالنسبة للسيارات الكورية نلقاها بنا تبلغ وعطيتنا بنا محتاجه لمعلومه البوابة والفتحة متاعها باش تبدا عارفه راسها من رجلها، ويقدر ينسق في التعشيق وفي الامور هذه ما بين الكامبيو وما بين المحرك. طبعا مع العلم بان الكامبيو المحرك والكامبيو ال box نتاع المحرك والكامبيو راهو box واحد في التويوتا. بالنسبة للتويوتا بشكل عام 80 او 90% box واحد. فنقول لكم اللي يصلي يربح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.